أعظم من خلقهم الله سبحانه وتعالى يبي يشكلون فكرة حق الناس. شفت التكبر عند البشر؟ يبي يحارب هالفكرة. فكرة أسسها ثلاثة، أعظم ثلاثة خلقهم الله سبحانه وتعالى في الوجود كله، راحوا حتى يعلمون الناس شنو لازم الحياة الزوجية تكون. وهذا أجمل شيء. والله الناس مساكين، والله مساكين، حبالهم هذه حياة زوجية العايشينها هذه حياة، والله إنها جحيم. لو يطبقون هذه القيم اللي جاءت في الحياة في الروايات أصلاً لعاشوا لذة مو موجودة في الحياة، والله مو موجودة. إذا طبقنا هذا اللي موجود في الثلاثة الذي أسس من قبلهم صلوات الله عليهم. النبي صلى الله عليه وسلم حكم إن ما دون الباب للزهراء عليه السلام، وما خارج الباب لعلي صلوات الله عليه. ولكن اختلط الحابل بالنابل، وصارت المرأة نص الوقت 4-5 ساعات هي ريال البيت، وصاحبنا هو حرمة البيت، وينعكس. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا فاطمة خليك في البيت، انت سوي شغل البيت، يا أمير المؤمنين سوي شغل اللي برا البيت. ليش؟ بعد الحياة تتكامل وتوصل إلى القمة. طبعا هذا لازم كلا الطرفين يكون مؤمن ومحترم، مو هو يستغلها مسكينة وتطبخ له وتكنس له وهو يلعب لعب ويضرب وهين، هذا مرفوض. ولا العكس، بالعكس، وهو محترم ويقضي الحاجات وكذا وهي ما تطبق، هذا ما راح تمشي المعادلة حتى يكون كلا الطرفين يطبقون هذا.